السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الفل عليكم جميعا يا جماعة، أو يا مساء الفل على حسب التوقيت اللي انت بتشوف فيه الفيديو بتاعي. طبعا يا جماعة زي ما عودتكم قبل ما نخش في موضوع الفيديو بتاع النهاردة أو الحلقة بتاعت النهاردة، ما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان اللايك بيساعد بشكل كبير جدا ان الفيديو يوصل لاكبر عدد من المتابعين اللي مهتمين بامور السفر والهجرة والتأشيرات وتعديل الاوضاع في الدول المختلفة، سواء اوروبا او كندا او استراليا او امريكا. وتعمل سبسكرايب للقناه، ولو عندك اي استفسار بخصوص موضوع الحلقه بتاع النهارده يا ريت تسيبولي في الكومنتات، وانا ان شاء الله هرد على 100% من كومنتات حضراتكم. نسمي الله ونتوكل على الله ونخش في موضوع الفيديو بتاع النهارده. طيب، موضوع الفيديو بتاع النهارده يا جماعه بيتكلم ايه هي اكبر اسباب وايه هي اكتر اسباب بيتعرض ليها الشخص في الرفض لدول الاتحاد الاوروبي. بيجي لي دايما استفسارات: احمد، انا كشف الحساب البنكي بتاعي كويس، انا معايا اتش ار ليتر بقاله سنين، انا السجل التجاري والبطاقه الضريبيه كلها موجوده، وعندي حساب كشف حساب، لان لدرجه ان والله في حد اتكلم معايا قال لي انا كشف حساب البنكي بتاعي بالملايين، مش مليون، بالملايين، ومع ذلك قدمت مرتين وفي المرتين حصل رفض. فركزوا يا جماعه، النهارده ان شاء الله هحاول الم الدنيا كلها او بنسبه 99% من اسباب الرفض اللي طبعا احنا عايزين نتجنبها علشان خاطر نقدر نحصل على الفيزا بتاعتنا ونقدر نسافر ونعمل اللي احنا عايزينه. رقم واحد، وهي اهم شيء بالنسبة لي في اسباب الرفض، ان حضرتك بتروح لمكاتب نصابة، مكاتب ما بتتقيش الله في الفلوس اللي هي بتاخدها، وبتاخد منك اجور عالية جدا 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 مقابل خدمات انت ممكن تقدر تعملها باقل من خمس الفلوس اللي حضرتك بتعملها للمكتب، بداية من حجز الموعد لغاية ترجمة الأوراق وتوثيق الأوراق. كل ده اللي حضرتك بتعمله وهم بيقول لك ده احنا هنعمل لك كذا ونعمل لك كذا ونعمل لك كذا، كل ده بالنسبة لك يخلص في يوم من غير أي مشاكل. بمعنى، أنا بالنسبة لي حتة حجز الموعد، أنا شخصيا كأحمد بلجأ أحيانا كتيرة بما يرضي الله لمكتب، بس ليه؟ علشان خاطر انا نوعية شغلي انا دايما بشتغل تقريبا اليوم كله، فببقى مش قادر وما عنديش وقت ان انا اخش سواء على في اف اس او بي ال اس او الما فيفا ايا يكن السفارة اللي انا عايز اسافر ليها السنة دي. فبيبقى مش عندي وقت ولا عندي مجهود ان انا اخش وافضل متابع، لا فتحت لا ما فتحتش لا طب مش عارفه ايه. فبيبقى مش شاغل دماغي بالموضوع ده، فبروح لمكتب بقول له بالظبط انا عايز حجز الموعد بس مش اكتر. والفتره دي لو انا مثلا الموسم الرياضي بتاعي انتهى وانا في الفتره دي عايز اروح اتفسح، فانا اللي بحجز بنفسي. الموضوع ابسط مما يتخيل. حضرتك بتخش مثلا على سبيل المثال موقع اسمه في اف اس، حضرتك بتخش بتكتب ان انا عايز اعمل اكونت جديد، وبتمشي على الخطوات: الاسم الاولاني، الاسم الاخير، والبريد الالكتروني بتاعك، والباسورد. وبتعمل الباسورد سكرين شوت عشان هو لازم الباسورد بيبقى بصيغه قويه، وحتى اساسا الموقع هو اللي بيعمله لك. شكرا، كده عملت اكونت، حضرتك تقدر تخش تحجز الموعد بتاعك، وبعد كده حضرتك بتدفع بالفيزا بتاعتك، وادي كده حجزت الموعد لجميع انواع الفيز: فيز السياحه، فيز العلاج، فيز الدراسه، فيز الهجره، فيز الشغل، جميع انواع الفيز. خلاص حضرتك كده خش واحجز ومفيش اي مشكله. ده رقم واحد. رقم اتنين، املاء الابليكيشن. الابليكيشن حضرتك بتخش بتحمله من على الموقع بتاع السفاره على حسب نوع الفيزا بتاع حضرتك. عايز فيزا سياحه، حضرتك بتخش مثلا ايه دوله هولندا، الابليكيشن بتاعها ايه اهو، بتعمل له داونلود، شكرا، اطبعه، املاه، شكرا، ادي كده حجز الموعد، وادي كده الابليكيشن. طيب هنيجي للاوراق المطلوبه: شهاده ميلاد ومترجمه، دي اي مكتب حضرتك تطلعه وتروح تترجمه ترجمه معتمده. قيد عائلي او قيد فردي: قيد عائلي لو انت متزوج، قيد فردي لو انت لوحدك. تمام. باسبور، طبعا اكيد مش هنروح من غير باسبور. صوره شخصيه بخلفيه بيضاء وما يكونش ملعوب فيها فوتوشوب، وما يكونش اسنانك باينه فيها، يعني تكون بطبيعتك عامل كده، لا عامل كده ولا عامل كده، لا بطبيعتك عامل كده. وبالنسبه لاخواتنا المنتقبات لازم بنرفع النقاب، واخواننا اللي لابسين نظاره لازم بنقلع النظاره. ادي الصور الشخصيه. وبعد كده بيبقى معاك ايه؟ خطه سفر. خطه سفر برضو هي بترجع للمكاتب النصابه. يعني ايه يا احمد؟ يعني المكاتب بتبقى عندها اسطمبه ثابته، تمبلت ثابت لجميع السفارات، لان هو طبعا انا دلوقتي داخل اسبانيا وفي غيري، فانا دلوقتي مش هعمل خطه سفر لاحمد اللي رايح اسبانيا وفي واحد بعده طالع اسبانيا فاعمل له خطه سفر تانية وخطه سفر تالتة، فلا، هو طبعا بيريح دماغه. واحنا طبعا كمواطن مصري انا باخد منك الورق وبروح اسافر. فطبعا لما بيجي الورق بتاع حضرتك يخش القنصل بيقرا خطه السفر بتاعت حضرتك،
ايه ده؟ انت مثلا رايح في فصل الشتاء، كل الاماكن اللي انت رايح تزورها دي موجوده في فصل الصيف، انت كده هتستخدم الفيزا في غرض غير السياحه. شكرا مع السلامه. انا ورقي كويس جدا، ايه اللي حصل؟ حصل ان مكتب سوحك عشان هو مش عايز يتعب. تمام. الكفر ليتر نفس الكلام. فدي حاجات انت حضرتك ممكن تعملها اساسا. دلوقتي عندك برنامج زي الشات جي بي تي، زي الحاجات اللي هي برنامج الاي اي، الذكاء الاصطناعي. قول له انا مسافر من تاريخ كذا لتاريخ كذا، اعمل لي كفر ليتر، هيعمل لك كفر ليتر ولا اتخنها كفر ليتر. اعمل لي دلوقتي خطة سفر، هيعمل لك خطة سفر باليوم بالتاريخ بالساعة بالثانية، وقول له بس الفصل اللي انت مسافر فيه. ادي كل الاوراق المطلوبة يا جماعة، اللي حضرتك بتروح تدفع فيها 5 و10 و15 و20 وارقام فلكية. فالموضوع كله ده بالنسبة للمكاتب وبالنسبة للنصب، ان حضرتك ممكن توفر آلاف الجنيهات، آلاف الجنيهات بسبب المكاتب النصابة. بس حضرتك حاول يعني تشغل مخك شوية وافهم الدنيا فيها ايه. خش في يوم انت فاضي، اقرا، افهم الدنيا، خش على موقع السفارات، عرب الموقع، خليه بالعربي. ادخل كده هتلاقي 3 نقط فوق بعض، ادخل اختار جوجل شورم، اختاره، هتلاقي مكتوب حاجه تحت كده اسمها ترجمه، هوبا الصفحه كلها اترجمت. اقرا بالعربي، اقرا وافهم واعرف انت بتعمل ايه. ده بالنسبه للمكاتب النصابه. ودي يا جماعه والله العظيم 3 هي اكتر سبب رفض ممكن يتعرض له الناس، هي بسبب المكاتب النصابه. ان هو عقو ليس كله كويس، وكده كده المصاري انا خدتها وانت معاك ربنا واتنين ملايكه. ده الحاجه رقم 1. رقم 2 بالنسبه لكشف الحساب البنكي، والله العظيم وقلتها كتير يا جماعه للناس، الموضوع كله مش في رقم كبير. انا عايز اثبت للقنصل ان انا حسابي البنكي ده هو فعلا بتاعي وعليه حركات سحب وايداع كتير. اسمع المني اللي هقول لك عليه. رقم 1، السفارات ما بتحبش الارقام الثابته. يعني ايه 100 200 1000 2000 3؟ لا، هو بيحب 335 212 141. هو بيحب الارقام دي. الارقام دي بتثبت له ان فعلا ده كشف حساب في شخص شغال عليه. ده رقم 1. رقم 2، السفارات كلها ما عدا سفاره تقريبا فرنسا هي اللي بتطلب 3 شهور، باقي السفارات كلها بتطلب 6 شهور. فحضرتك ما تروحش بكشف حساب بنكي ب4 شهور، ب5 شهور، ب3 شهور. مطلوب منك 6 شهور، ما تجودش، يبقى هو 6 شهور. برضه بتجيلي ناس بتخش تكلمني، طب انا ممكن اعمله ب4 شهور، هينفع ولا لا؟ ما هو مش هينفع. يعني برضو نخلي اسئلتنا يا جماعه منطقيه شويه. هي السفاره كاتبه لك انا عايزه الاخر 6 شهور، حضرتك رايح له ب4 شهور، ما هيعمل ايه؟ ما هيرفضك. ده بالنسبه يا جماعه لكشف الحساب البنكي. هي دي اهم النقطتين، وكل ما الحساب بتاعك يبقى قديم كل ده ما يبقى كويس. بالنسبه للاتش ار ليتر، للاسف عشان برضو المكاتب هي اللي بتضرب اتش ار ليتر. طب ايه يا احمد صيغه الاتش ار ليتر المطلوبه الصح؟ يبقى مكتوب تاريخ تعيين حضرتك من تاريخ كذا لتاريخ كذا، الراتب بتاع حضرتك، المسمى الوظيفي بتاعك جوه الشركه او المصنع او النادي او وات ايفر هو ايه. تمام. وان الشغل موافق على اجازتك من تاريخ كذا الى تاريخ كذا، وبعد تاريخ كذا انت هترجع دي تباشر عملك تاني. ده الخطاب المثالي اللي بيطلع من الاتش ار ليتر، وطبعا بيكون موجه للسفاره اللي حضرتك هتقدم فيها، اسبانيا، هولندا، امريكا، المكسيك، ايا كان، يبقى طالع موجه. ده الخطاب الاتش ار ليتر المثالي اللي ما بيترفضش. يبقى كده كشف الحساب البنكي انا قلت لك عليه خطته تمشي ازاي، الاتش ار ليتر قلت لك عليها خطاب الكفر ليتر بتاعك، وخطه السفر. دول اهم 4 حاجات. وقلت لك ازاي تحجز الموعد، وازاي تملى الابليكيشن، والصور، والباسبور الشخصي. بس كده خلاص. والله العظيم 3 يا جماعه ما يفرق معاهم الرقم كام، بس برضو خليك منطقي. ما ينفعش اكون انا حسابي البنكي فيه 40 50 الف جنيه واقول انا رايح اسبانيا. برضو يبقى في بلان. تمام. طب ايه البلان يا احمد من وجهه نظرك من خلال خبرتك ايه؟ ما تقلش عن 200 الف بس من الاخر، في الرينج ده فيما فوق، وبرضو ماشي بالمواصفات اللي قلت لك عليها. زي ما قلت لك في ناس معاها ملايين واترفضت، فانت من 200 فيما فوق بس ماشي بالخطه اللي انا قلت لك عليها دي، انت اخد الفيزا اخد الفيزا. وهي يا جماعه الموضوع كله بيبقى الصعوبه كلها في اول اصدار تاشيره شنجن. بعد كده لو رحت طبعا ورجعت اكيد ما كسرتش، بيبقى خلاص التانية سهله والتالتة سهله، بل بالعكس انت كمان بتبدا تاخد في المره الثانيه والثالثه بيبدا يديلك مده كبيره، سواء في صلاحيه الفيزا او وجودك داخل الاتحاد الاوروبي، لان انت كده بالنسبه لهم بقيت شخص ذو ثقه
وهو واثق فيك، حتى لو اوراقك بعد كده بيبقى فيها تربايه معينه بتعدي. ولو انت اول مره شنجن، في حاجه اسمها بشهاده تحركات لازم تطلعها. دي بتطلع تقريبا، عشان انا بس مش من اسكندريه، بنطلعها من مجمع اللي هو الجوازات اللي في محطه الرمل عندنا، ومن القاهره. ويا ريت برضو الناس تصحح لي، تقريبا من العباسيه يعني. بس يعني دي معلومه انا مش متاكد منها. يا ريت الناس اللي من القاهره برضو لو عندها المعلومه المؤكده تسيبها للناس في الكومنتات عشان خاطر تستفاد. يا جماعه باختصار شديد، فيزا الاتحاد الاوروبي الشنجن اللي حضرتك بتروح لمكتب تدفع 20 و80 و100 و200، ومكاتب تيجي تقول لك بص اديني 5000 جنيه دلوقتي، ولما تيجي تاخد الفيزا انا جبت لك الفيزا اهو اي خدمه، عشان تعرف بس ان القنصل ده كان لسه قاعد معايا على القهوه، تديني 300000 تديني 400000. انت متخيل يا راجل يا اللي عندك عقل تروح تدفع 300 و400 الف فيزا تمنها كله بترجمة الأوراق بمشوارك رايح جاي لغاية ما تستلم الباسبور، ما تجيبش 10000 جنيه، تروح تدفع 300 و400 ألف جنيه؟ كل ده عشان أنا مش عايز أشغل عقلي ومسلم نفسي المكتب ومش عايز أشتغل ولا حتى براجع الورق وراهم. وكم من الناس اللي راحت يا جماعة في مكاتب وراحت بتقدم سواء في BLS أو VFS أو حتى ألما فيفا في إيطاليا أو TLS، بتلاقي هناك في أخطاء، يقول لك تاريخ السفر بايظ. دلوقتي مثلا تاريخ السفر، انت دلوقتي هتخش يوم 1 تمام، بتلاقي انت خلاص دخلت مثلا اسبانيا يوم 1، المكتب عامل لك التشيك ان بتاعك في الفندق يوم 2. كده انت بالنسبه للقنصل اللي انت بتقدم معاه تمام، كده انت في يوم هتبات فيه في الشارع، خلاص شكرا رفض. تلاقي مثلا عامل لك التشيك اوت بتاعك من الفندق يوم 10، وتذكره العوده يوم 11، ما انت كده بالنسبه لي في يوم في الشارع، الموضوع ده فيه حاجه غلط. والقنصل اسهل حاجه عنده رفض، اصعب حاجه ان هو يدي فيزا. وقلت طلعت اتكلمت يا جماعه فيديوهات كتير، لازم يكون الورق ده منسق. التشيك ان بتاعي يوم كذا يبقى وصلت البلد يوم كذا، التشيك اوت بتاعي يوم كذا يبقى تذكره العوده في نفس اليوم، يبقى خطه السفر مبدئيا ان انا هوصل اليوم ده وهغادر البلد اليوم ده. ما اجيش انا ماشي بقى بلعب بالايام براحتي وعايش، وطبعا انت بتاخد الورق من المكتب ويلا. انا كده يا جماعه اكون اتكلمت في الموضوع ده، لان بيجي لي فيه اسئله كتيره جدا جدا، وبالذات طبعا في دول الاتحاد الاوروبي. وانا برضو لسه عندي رايي، لو في اي حد يا جماعه عنده اي استفسار يسيب لي في الكومنتات وانا تحت امركم هرد عليكم. ويا ريت لو الفيديو ده انت لقيت فيه معلومات تفيدك، يا ريت تدعم اخوك باللايك وتعمل سبسكرايب للقناه، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو بتاع بكره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.